بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو رقم 11 في سلسلة لي زانترفاس غرافيك في سي ام ال نيت بالنسبة للجافا. اليوم غنديرو ان بتي بروغرام ان شاء الله نتعلمو كيفاش نافيشيو دي زيماج في البروغرام ديالنا. شنو غندير في هذا البروغرام؟ غنافيشيو واحد ليماج هنايا وهي هاد ليماج هادي انا تيشارجيتها حطيتها في الدوسي ديال داك كلاس ديالي. غنافيشي هاد ليماج هنايا وغندير 3 بوطون هنايا شيان شا شوفال مثلا. ولا كليكيتي على شيان يافيشي لك واحد البواط دو ديالوغ كتقول لك بيان جوي. الا كليكيتي على شا وشوفال يقول لك راك غلطتي. مزيان. اذا غنحتاج ان لابيل. نحطو هنا كبر الحجم ديالو ما فيه فاش غنحطو الصوره. نخويه من لو تكست ونخويه من لو تكست نحيد لو تكست اللي فيه او نجي للاوريزونتال الاينمنت وندير سنتر. او هنا هاهي البروبريتي باش نخدمو شتا ايكون. ايكون هي ايماج. دونك غنجي هنايا الا كنتي حاط ليماج ديالك في الدوسي ديالك اون فوا تكليكي على هاد لافلاش كتبان لك هاهي شيان بوين جي بي جي كتحطها. ها هي بانت لي هنا في اللابيل ديالي. اذا ولات هي لو فون ديكرون ديال اللابيل ديالي، هي الخلفيه ديال اللابيل. مزيان. هادوك هي الطريقه باش كنزيدو واحد ليماج في البروجي ديالنا. دابا غنزيد لي بوطون. البوطون الاول كبرو كوم سا بروبريتي دينا شيان نكبر الخط دينا 18 ولا 24. اوكي نكوبي هادي كونترول سي كونترول في نزيد هنا نغير لو تكست نرجعو شا كوبيي كولي نزل هذا تروزيام غندير فيه شوفال. مزيان. غنبدل لي نون ديال لي بوطون. دونك شيان نجي الكود ها هو لي نون ديالو بي تي ان شيان. هنا بي تي ان شا. هنا بي تي ان شوفال. مزيان. وهذا ما نحتاج لو نون ديالو في الكود. لو كانوا بداو كيتغيروا لي زيماج هنايا فغتكون هضره اخرى غنحتاج هذا في الكود. ولكن دابا داير اون سول ايماج وهي واحد القضيه. انا دابا كندير دي بروغرام سامبل ولكن هاد لي برينسيپ اللي كنخدم بهم هما اللي كيخدموا بهم حتى في لي بروغرام لا يكونوا كبار. دونك الا بغيتي تكريي ان جو كاع من بعد تحط لي زيماج عندك في البروجي ديالك يبقاو لي زيماج يتحولوا ولو تكست اللي كاين هنا يتبدل ودير ان جو بهاد لا ميثود هادي. هاد لي برينسيپ اللي كنخدم بهم دابا هما اللي تخدم بهم غيتزادوا كلكو شوز. ولكن هاد المبادئ هادي راه هي الا تعلمتي البرينسيپ دابا راه بامكانك تطبقو حتى في دي بروجي واخا يكونوا كبارين. اذا دابا المرحله ديال الكود دونك غندوبل كليك على شيان باش ندخل لا ميثود اكشن بيرفورم ديالو. دونك دوبل كليك هو كيجي ليا لا ميثود اكشن بيرفورم ديال لو بوطون لي لو نون ديالو شيان. دونك اش غندير دابا؟ الا كليكا على شيان اذا راه اختار الاختيار الصحيح. اذا خصني افيشي ليه اون بواط دو ديالوغ تقول لي بيان جوي راك جاوبتي الجواب الصحيح. اذا غنستعمل جي اوبشن بان. دونك جي اوبشن بان بوين شو ميساج ديالوغ. غنختار لا دوزيام ميثود اللي فيها 4 بارامتر. او هنايا غندير ليه 10 باش يكون لو بارون ديالو هي لا فينيتر ديالنا. او هنايا غندير ليه لو ميساج اللي بغيتو يتافيشا بون ريبونس باغ اكزومبل بون ريبونس. وهنايا ندير ليه في لو تيتر برافو. وهنايا ندير جي اوبشن بان بوين وندير بلين ميساج صاي. Alors la même chose sur les deux autres boutons. Alors chat غندخل هنا وغنهز هاد جي اوبشن بان كونترول سي كونترول في. alors هنا بون ريبونس بلاص بون ريبونس غندير ليه اسي اونكور. وهنا ندير ليه ديزولي. وهنا ندير ايرور ميساج. مزيان. alors la même chose sur le troisième bouton. double cliquer ندخل ليه كوبي هذا كونترول سي كونترول في. وهذا ما نغير فيه حتى شي حاجه. دونك نخدم البروغرام ديالي ها هو. الا درت شوفال اسي اونكور. الا درت شا اسي اونكور. الا درت شيان بون ريبونس. البروغرام ديالنا كيدير الخدمه المتوقعه منه. اذا الجديد هو مساله كيفاش نزيدو اون ايماج في لا فينيتر ديالنا. كتختار لو كومبوزون لابيل كتجيب ان لابيل لهنا. لابيل كنافيشيو فيه ان تكست. هادشي كنا كنديرو من قبل. دابا اللابيل تعلمنا بان يمكن لك تجيب اون لابيل باش دير فيها غير اون ايماج. الا بغيتي تحط اون ايماج في الفينيتر ديالك تستعمل اون لابيل. دونك كتهز اون لابيل من هنا
وكتجي لي بروبريتي ديالها، سيليكسيوني لابيل تجي البروبريتيز ديالها، وكاين هاد لا بروبريتي ايكون، وتكون حاط ليماج ديالك في الدوسي ديال البروجي ديالك، فكتافيشا لك هنايا شيان بوين جي بي جي، وتا لا ما تافيشاتش لك هنايا كتكليكي على هاد لي 3 بوين هنايا هاهما، وكتجي لهاد ايماج تشوزر، يعني اختار ليماج. الا كنتي حاطها في البروجي ديالك، بحال دابا البروجي ديالنا سميتو كور يوتيوب، فكتافيشا ليا ليماج هنايا. الا كنتي حاطها مثلا في الديسك دور ديالك كديرها هي اكسترنال ايماج، يعني غنجيبها من بلاصه اخرى اكستيريور ديال البروجي ديالك. مثلا لو بغيت نبدل ليماج ديالي انا هنايا، لو بغيت هاد ليماج ديال الشيان نحيدها، غنجي مثلا للبيرو ندز اي ايماج، مثلا هادي فيها جافا، ندير اوفرير، هو جاب لي هاد ليماج هادي. الا درت اوكي ها هو راه كيبدلها ليا، لاحظتوها. الوغ انا نرجع دابا ليماج ديالي ايكون شيان. دونك هادي المساله جديده، و جي اوبشن بان راه حنا هضرنا عليهم في الفيديو اللي داز. الوغ كنكونوا ساينا الفيديو اليوم، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.